ماشي يشوف هو يصور. وريني صافي بالك الدب ما صابت شايفين أكلنا خبز صح. السلام عليكم تتابعين قناة يومية أم صوفي. إن شاء الله فيديوهاتي تلقاكم بخير وعلى خير. مشتركاتي أوفياء خياتي نحبكم ونموت عليكم خياتي. أما مشتركاتي جدد نقول لكم أهلا وسهلا بكم في عائلة أم صوفي خياتي. فيديو جديد نهار جديد. شاركت معكم اليوم البنات كما قلت لكم التبحيرة اللي اول تبحيره مع الزوج تاعي، بما انه على بالكم بلي هو خدام، يعني ما كنتش نروح معاه بزاف في البحر، كنت نروح مع انيس ولا نروح انا وحدي، كنت نروح بلاصه قريبه زي غلطه، بصح كي نروح مع الزوج تاعي دائما نبعدو. اليوم البنات رحنا البحر تاع مسلمون، يا البنات واحد البحر يهبل. ديجا كنت نروح له يعني في العوام اللي فاتوا مع الزوج تاعي، كنا نروحو اون فامي، حتى نروحو مع الوالده مع بزاف مع لا فامي هكايا، كنا نروحو يعني عائله كبيره ونروحو البنات واحد البحر يهبل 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 للهي. نقي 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 بلاصه فاميال، تلقاو فيها لي طون، تلقاو فيها كلش. بون البنات كيما شفتوني ما درتش والو تجهيزات. الزوج تاعي حاب يشري كلش يعني من برا، عطاني فخيت وقال لي نشوفها من برا، قلت له لا انا نخليهم نوضت يعني صباح بكري هنايا، قليت لي فخيت باسكو طريق شويه طويله. درت الغازوز ديجا من قبل الليله، من قبل في الفريجيدار، ودرت الماء وشويه شويه حار ولي فخيت. ونخليكم مع الفيديو البنات هذا وش وجدت، نخليكم مع الطريق يعني تتونسوا شويه معنا ومن بعد نعاود نولي لكم. هي جاية تصفر وتخضر، هي لايحة السالف عن اللي صار، هي حيث معشوقة في النوار، يمشي ويغيب حشته مقضية جلور. أنا بعده قبل البحر لا يرحل، وأنا بعده خايفة حبيبي لا يمشي، أنا بعده خصني جينا ونفيق، يمشي ويغيب حشته مقضية جلور. هي جاية تصفر وتخضر، هي لايحة السالف عن اللي زار، هي حيث معشوقة في النوار، يمشي ويغيب حشته مقضية جلور. يلا مولانا ترحم، الله يلا مولانا تشفع، أنا بعدا والفا نتلف ونصيبه، أنا بعدا والفا نسافر ونغيبه. هي لايحة السالف عن اللي زار، هي حيث معشوقة في النوار، هي
وتخضع. هي ليحة السالف عن اللي صار. هي حيث معشوقة في النوار، يمشي ويغيب حشته مقضية جلور. أنا بعده قبل البحر لا يرحل، وأنا بعده خايفة حبيبي لا يمشي. أنا بعده خصني جلالة ونفيق، يمشي ويغيب حشته مقضية جلور. هي جاية تصفر وتخضر. هي ليحة السالف عن اللي زار. هي حيث معشوقة في النوار، يمشي ويغيب حشته مقضية جلور. يلا مولانا ترحم. الله يلا مولانا تشفع. أنا بعدها والفا نتلف ونصيبه. أنا بعدها والفا نسافر ونغيبه. هي ليحة السالف عن اللي صار. هي حيث معشوقة في النوار، يمشي. وهنا يا البنات بعد ما لحقنا على البحر كيما قلت لكم البنات قليت غير شويه لي فخيت وشينا من تما. وشنو في البحر مسلمون باش عجبني، كنا نمشوا رايحين حتى لتنس. ومن بعد شفتوا كنا نمشوا هكا حتى شط الشباب. ديجا انا كنت جيت ليه ديجا خطره من قبل، خطره درنا منابتي، درنا جينا في هيليكس مولور بالباشري والدربوكه، جينا اون فامي، يعني جينا عائله كبيره بزاف. جاو زوج طونوبيلات، وانا مع العائله تاعي كي نخرجوا عائلات كبيره خطرات نروحوا بالهيليكس، نديروا الباش، نديروا لمطار احمر اللور، ونروحوا نحوسوا يعني نروحوا للبعيد، نروحوا باش ترفدنا الطوموبيل، يعني باش ترفد يعني عدد كبير. قلت لكم البنات كي كنت نمشي هكايا حتى عجبني البحر هذا. قال لي هذا الزوج تاعي، قال لي هذا راهي نجيو ليه مسلمون، جينا ليه ديجا خطره. قلت له عجبني، نقي وزدنا رحنا بالويكاند وشفتوا ما كاش الغاشي بزاف، عجبني. قلت له هنا نهبطوا. بون خليكم البنات مع الفطور كي كنا نفطروا، خليكم مع العائله ونزيد نعاود نولي لكم. الباطا تاع الاخر، الباطا تاع كولفيا سوفو، قلنا حطيها وخرجي، قلنا حطيها وخرجي. تايا تاني قالك حط زاد ما حطيته. الشباب حاولي عنهم. ماما هاتي ام صوفي عشان تقوليها لهم. كان لما تطبخ هاتي الطباسة نعطيكم. هاتي الطباسة. راكي تدبروا دابا. كاين ما كنت ما باروحة. حابة أعطي لها هذيك الطباسة ماما. هاكي حطي الصوفيا حنايا تاعك. هاي الجنب في بردة البطاطا. حتربط صوفيا. هاكي. جبت لك وانا حطيلي شويه جبت. حطيلي شويه جبت. شوية تاكلي الصدق.
حطيها في لا هذه شوف البيت هذا براسه أخرى بيته في الفيديو حمود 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 قلبي لا كلاسياب شميت في الماء صافي بالك تدب بالدنيا ديالي مسدس شايفين أكلنا خبز صح بعد عن الغاب ما تحطش قدام. ايش التشبع تباعش مرملة برمل تنظرينا نشوفها ترانسبارونت هذه على حسب تاع ماشي يشوف هو يصور. هاي ادخلي روحي سيرين ماشي يشوف هو يصور. موزة عومي وحدة شي نصورك عومي مادموزيل ماما تقدري تشديه نطيحوا لك انا قال لك الرد مشت دقيقة ونص تحت الماء دار واحد فيديو وهنا يا صوفيا أي غطي سيل منا يا المطرح ما طلعت على البحر هذاك رقدت في وسط البحر كي نخرجوها تعاود تفطن تعاود ندخلوها لداخل ترقد دوزت النهار هايل كنت فرحانة بزاف بابا بكاو اللغر نتوما البنات انا دائما نديهم اللغر نورمال تاع نهار خرج معاهم باباهم كانوا فرحانين بالبزاف. قالت لي ماما بحر مع بابا خير بابا شالي الرولات شالي النواظر شالي هذه قلت يا اختي باباك يخدم انني قاعده في الدار. هذا هو البنات هذا هو الفيديو تاع اليوم ان شاء الله يكون عجبكم ان شاء الله يكون فات خفيف ظريف عليكم ان شاء الله يكون نال رضاكم واللي ما بحروش اموا يكونوا يعني شويه استمتعوا معنا. هذه هي البنات الفيديوهات تاعنا اللي رانا نشاركوهم معكم يعني وما كشغل تدوا افكار تدوا خبرات تدوا بزاف صوالح كاين شي صوالح نكونوا حنا مجربينهم يعني ننصحكم بهم نقول لكم ما ديروهمش كاين شي صوالح زعما تفكروهم زعما اماكن نروحوا ليهم زعما كيما مسلمون كاين بزاف اللي يسمعوا بهم ما راحوش ليه نقول لكم بلي بحر الشباب وشنو هذاك هذاك النهار اللي رحنا ليه
لي ميديس يا البنات شحال خرجوا اللي يسكنوا تما شحال خرجوا لي ميديس قريب واحد 40 وحده ولا هذاك النهار خرجوا باللي ميديس بكثره. وهنا البنات الحشيه مع كامل ومع ولينا راجعين للدار. قلعنا من تما جويه 8:30 هكاك، ما لحقناش للدار حتى 10 كما تعرفوا شويه مسلمه شويه بعيده على زغالطه. بون البنات واش راح نقول لكم، هذاك النهار اللي رحنا فيه موراها بنهار تحرقت الغابه تاع تيبازا، هذوك الجويه كامل تاع جويه كامل اللي تحرقوا تاع تيبازا هذوك غاضتني. كيما هذه الغابه كنت نشوف فيها هنا، قال لي الزوج تاعك الله يبارك هاي لك شوف غابه مع البحر وكامل، ومن بعد سمعت باللي هذوك الجويه كامل تحرقوا. قال لي الزوج تاعي تيجا تما قال لي بعد من ذاك قال لي ذبحتي على دوك الشجرهم تحرقوا. اقسم بالله حنا هكا نقصروا شغل هكا في الدار والله غاضتني عمري شغل. كيفاش نقولوا في ثروة طبيعية روعة. تشوفوا هذيك الشجر ثم جايين في الجبل وميم طون البحر مقابل. والله غير لا يستر بلادنا، خلاص بلادنا شابة بزاف. ماذا بكم تحافظوا عليها، اللي يروح للبحر ولا اللي يروح للغابة يدير الشوا ولا يسي كيفاش يطفي النار، يلقى الزجاجة قدامه يرفدها يده هي كامل. الزجاج هو اللي يدير الكوارث، الزجاج مع السخانة هو اللي يدير الكوارث. هذه هي البنات. مع التالي كملناها بكورني اكريم كما تعرفوا لا كريم تاع بن شعبان لا يعلى عليه. هذا هو الفيديو تاع اليوم، الفلوق تاع اليوم، سيت كيفاش نبارطاجي معكم